عودة معكم مرة أخرى وبنبتدي حلقتنا معاكم. وزي ما قلت لكم يمكن في المقدمة إنه الحقيقة موضوع حلقتنا النهاردة بنتكلم أكتر عن المعايير التنموية الذكية اللي يمكن خاضتها الدولة عشان يعني تحقق الإصلاح الاقتصادي. يمكن كتير ما بنسمع يعني الجملة دي ما بنبقاش فاهمين إيه هي المعايير التنموية الذكية وليه اسمها ذكية. هنقدر نعرف أكتر خطط الدولة كانت ماشية إزاي. طبعا منورني في الاستوديو دكتور علاء رزق رئيس المنتدى الاستراتيجي للتنمية. أهلا بيك يا دكتور. اهلا بيك يا مريم. اهلا يعني الناس هتسمعنا تحس ان التايتل كده تقيل، يعني المعايير التنمويه الذكيه للاصلاح الاقتصادي. اكيد المعايير دي يعني ليها مواصفات وليها اهميه، فحابه نحكي في البدايه عشان الناس تقدر تتابع حوارنا، تقول لنا كده سريعا ايه هي اهم المعايير التنمويه الذكيه اللي فعلا الدوله بالفعل خاضتها في الاصلاح الاقتصادي. هو بالتاكيد طبعا لازم يعني في البدايه تكون المعايير تقيله والمعايير تكون جديده وحاجه يمكن نقول ما تعودناش عليها قبل كده، لان احنا داخلين في منعطف، نقدر نقول منعطف جديد جدا بالنسبه لنا، جمهوريه جديده، ولابد ان احنا نتعامل مع الخارج من خلال منطلق جديد جدا، المنطلق التنموي. لان طبعا احنا يمكن شفنا كتير جدا من النماذج العالميه. هذه النماذج العالمية لم تنجح من فراغ، ولكن نجحت من خلال اتباعها لمعايير، نقدر نقول معايير تنموية حسب بيئتها، ونجحت نجاح نقدر نقول منقطع النظير. يمكن اغلب دول جنوب شرق اسيا يمكن الحقيقه نجحت نجاح كبير جدا. دول تجمع البريكس الحقيقه نجحت نجاح كبير جدا. في نماذج كبيره في مختلف القارات العالم بالكامل نجحت نجاح نتيجه اتباعها لمعايير تنمويه نقدر نقول ذكيه، والذكيه هنا ارتباطها من خلال بيئتها، وقدرت ان هي تفجر الطاقات الكامنه لدى هذه الدول من خلال شعوبها او من خلال الموارد المتاحه ليها، وقدرت انها تحقق الطموح المأمول. عشان كده احنا الحقيقه لما بنتكلم على المعايير التنمويه الذكيه، الحقيقه احنا برضو بناخدها من خلال المؤسسات العالميه اللي يمكن الحقيقه وضعت مجموعه برضو من المعايير، ونقدر ان احنا نتفق معاها ونتسق معاها، ونقدر ان احنا نطوعها من خلال ظروفنا اللي احنا نحددها. وبالتالي لما احنا اتكلمنا على المعايير التنمويه الذكيه، يمكن ليا دراسه في هذا الموضوع الحقيقه تحديدا كمان، فاتكلمت على 7 معايير. قبل ما نتكلم على المعايير، يعني كلمه ذكيه ارتبطت معانا احنا بقالها فتره طويله، انه كلمه ذكيه دي يعني احنا بنتكلم عن التكنولوجيا، عن التحول الرقمي، عن وهكذا. لكن صحيح. هل هي مقصوده هنا في يعني في اكسبريشن او في المصطلح بتاع التنميه الذكيه نفس الفكره؟ بالظبط. يعني يمكن احنا بنتكلم على المعايير التنمويه الذكيه كلها الحقيقه، يمكن كل معيار في اطار التحول الرقمي، في اطار الثوره الرقميه، في اطار التعامل التكنولوجي. كل معيار من المعايير لابد ان هو يكون الاطار بتاعه، المظله بتاعته لابد ان هو تحول نحو الرقمنه. وبالتالي لما احنا بنتكلم على يعني المعايير التنمويه، مش كل معيار هقول في اطار التحول الرقمي واطار التكنولوجيا، لكن هو ذكي. وبالتالي انت حضرتك كويس ان انت يمكن طرحتي هذه الرؤيه، لان فعلا كل المعايير لابد ان هي تكون في قالب تكنولوجي عالي جدا، عشان نقدر ان احنا نتغلب على الفجوه المعرفيه الكبيره جدا بيننا وبين الاخر. يعني النماذج الكبيره نجحت الحقيقه، يمكن نجحت نتيجه ارتباطها مع دوله قويه جدا تكنولوجيا. يعني مثلا على سبيل المثال فيتنام لم تنجح الا من خلال قربها الشديد جدا من الصين. ماليزيا لم تنجح الا من خلال قربها الشديد جدا من اليابان، وده طبعا نموذج تكنولوجيا عالي ورفيع المستوى جدا. حتى الدول اللي في قاره افريقيا زي مثلا رواندا لم تنجح الا ارتباطها بالمانيا. الكونغو لم تنجح الا ارتباطها برضه بالمانيا. وبالتالي احنا محتاجين يبقى فيه نوع من التعامل مع التكنولوجيا من كافه فروعها وكافه مجالاتها، في اطار نقدر نقول بيئي مناسب لينا، عشان نقدر ان احنا نتجه نحو التعامل مع البعد الاقتصادي كبعد نقدر نقول بعد مهم جدا عشان نقدر نحقق البعد الاجتماعي. وانا بتكلم هنا برضو لسه ما طرحتش المعايير الذكيه هي ايه. لما بتكلم على معايير ذكيه انا بتكلم حتى في اطار صلب الدستور المصري في ماده 8، في ماده 17، ماده 27، لما اتكلمت على ان التنميه الاقتصاديه اساسها رفع مستوى المعيشه. ورفع مستوى المعيشه ده بعد نقدر نقول بعد اقتصادي في المقام الاول، يتبعه بعد اجتماعي. البعد الاجتماعي لن يتحقق الا من خلال ان احنا نقدر ان احنا نحقق البعد الاقتصادي، عشان نقدر نحقق العداله اللي نقدر نقول اللي هي العداله الاجتماعيه في اجل صورها، ونقدر نحقق التنميه المستدامه اللي احنا يمكن واضعين خطتنا الاستراتيجيه 2030 في اطار التنميه المستدامه والتنميه الشامله، عشان تقدر الرجال اللي جايه تقدر تستكمل الخطه المعروضه الان.
لو جينا اتكلمنا على المعايير التنمويه الذكيه، الحقيقه يمكن اول معيار، وده يمكن من المعايير اللي نقدر نقول مهمه جدا، ازاي الدوله المصريه تقدر تحدد الاهداف. نقدر نقول ان الموضوع بسيط جدا، لكن الموضوع مش بسيط، الموضوع صعب جدا. ازاي قدرتك ان انت تحددي الهدف اللي انت عايزه تروحي له، الهدف بتاعك ايه؟ فاحنا قبل كده الحقيقه يمكن قبل 2015 ما كناش بنقدر نحدد اهدافنا. 2015 قدرنا ان احنا نحط مجموعه من الاهداف الفرعيه توجد بهدف رئيسي، الهدف الرئيسي اللي هو التنميه الاقتصاديه، عشان نقدر نحقق التنميه الاجتماعيه. وبالتالي كان هدفنا في 2015 ان مصر تقدر تصل الى ان هي تكون من افضل 30 دوله اقتصاديه على مستوى العالم بحلول 2030، ودي الاستراتيجيه الوطنيه للدوله المصريه. وبالتالي انا قدرت ان انا بالفعل ان انا احدد هدف رئيسي واهداف نقدر نقول اهداف فرعيه، لكن يبقى الهدف الرئيسي داخل هذه نقدر نقول الاستراتيجيه الكبرى جدا اللي هو الاستثمار في راس المال البشري، خاصة كمان ان احنا يمكن دولة تعدت حاجز ال 100 مليون. صحيح. نقدر نقول ال 100 مليون البعض يمكن شايفها بصورة، لكن انا شايفها بصورة تانية. انا شايف ان احنا يمكن 70-80% شباب. طاقات بشرية شابة، وده الحقيقة يمكن بيخليني ارتبط ارتباط وثيق جدا بالتجربة بتاعت فيتنام. فيتنام يمكن نفس تقريبا عدد السكان بتاعها، نفس الهيكل والتنوع والنوعيه السكانيه، ان عندهم 70% برضو شباب، وقدرت ان هي فعلا تحقق المعجزه اللي احنا يمكن شايفينها في جنوب شرق اسيا، نتيجه ان هي استثمرت بالفعل في القوى البشريه والتعليم، خاصه فيما يتعلق بشبابها، وقدرت ان هي تحقق كثير جدا من طموحاتها، خاصه توجيه قطاع عريض من الشباب نحو المشروعات الصغيره ومتناهيه الصغر. وده برضو الدوله المصريه قامت بيه حقيقه على ارض الواقع. لو جينا نشوف هنلاقي المبادره بتاعه السيد الرئيس بتخصيص 200 مليار جنيه للمشروعات الصغيره ومتناهيه الصغر، بالتنسيق طبعا مع السياسه النقديه اللي بيقودها البنك المركزي المصري. ايا كان هناك بعض الاخفاقات، بعض المعوقات، لكن الحقيقه كانت الرساله بتاعت الدوله كانت واضحه جدا، ان لا يمكن ابدا ان احنا نحقق اهدافنا ورسالتنا الا من خلال مشروعات صغيره ومتناهيه الصغر تقدر تجذب الشباب، وتقدر ان هي تعمل حاجه مهمه جدا. الموضوع مش موضوع جذب شباب، لكن الموضوع اهم بالنسبه لي اللي هو ايه؟ ان انا افجر في الابداع والابتكار، ويقدر ان هو فعلا يعني يتجه نحو المشروع اللي بيحبه، وبالتالي يقدر ان هو يصل الى يبدع فيه وينجح فيه، المستوى اللي هو يرضيه شخصيا ويرضيه نفسيا، ويقدر ان هو فعلا ينغمس في المجتمع، وبالتالي يصل ان هو يكون راجل اعمال كبير جدا، يقدر ان هو فعلا يحقق طموحات الدوله المصريه اللي احنا الوقت برضو من ضمن تحديد الاهداف يمكن دخلنا فيها تحقيق 100 مليار دولار صادرات مصريه. والحقيقه يمكن على ارض الواقع دلوقتي احنا بنتكلم على حوالي 25.2 مليار دولار. احنا بنتكلم على 4 اضعاف الطاقه التصديريه بتاعتنا الان. نقدر ان احنا خلال بقى، ودي مهمه جدا، خلال ال3 سنوات القادمه ان احنا نصل الى ال 100 مليار دولار. وطبعا ده اعتقد ان يعني هو طبعا هتبقى نقله كبيره جدا، نقله كبيره جدا لو قدرنا نحسبها بالارقام. انا حاسه ان الارقام يعني برضه ستيل بعيده شويه، يعني حضرتك بتتكلم من 25 مليار ل 100 مليار. هي بعيده ومش بعيده. اولا هي بعيده عشان انت بتتكلم 4 اضعاف، وده طبعا بالنسبه لنا حاجه كبيره جدا، لكن مش بعيده لان انا بتكلم على قدرات وامكانيات مصر. الحقيقه بالمقارنه بدوله زي فيتنام، قدرات مصر اكبر بكتير جدا. فيتنام بتحقق 244 مليار دولار صادرات، 244 يعني قدنا 10 اضعاف. تمام، وده نتيجه حاجات كتير جدا برضه هنقولها دلوقتي، وبالتالي انا بتكلم على قدراتي، انا قدراتي عاليه جدا. الحاجه الثانيه المهمه جدا، انا عندي بعض الشركات هنا، في شركات مفيش داعي اذكر اسمها طبعا عشان ما ينفعش، في شركه عندي بتصدر باكثر من مليار دولار في السنه. هل انا عاجز ان انا اكون جنبها 99 شركه كمان، واقدر اشوف الشركه دي نجحت ازاي، واقدر اشوف اذا كان هناك في تغيير في مثلا هياكل مجالس الاداره اقدر اطعمها، واقدر ان انا اعمل فعلا بيئه تقدر اشوف الخطه التنمويه اللي هي بالظبط. الموضوع ممكن يكون صعب من جهه، لكن لو انا شفت على ارض الواقع الموضوع اعتقد ان هو مش صعب علينا كمصريين في اطار اللي نقدر نقول المناخ السياسي الجيد جدا، واللي نقدر نقول السياسه الذكيه اللي احنا دلوقتي بنتعامل بيها واللي احنا شايفينها من خلال السيد الرئيس والحكومه. فلا نقدر كمان اكتر من كده، لكن البدايه اعتقد ان هي ملبيه جدا لطموحاتنا، لان انا بتكلم في حاجه مهمه جدا يا مريم، ان انا لما اصدر بمليار دولار سنويا زياده معناها بخلق 240 الف فرصه عمل. شوف حضرتك قد ايه، يعني لما اصدر بمليار دولار سنويا
بيتيح تأثيره ليا هيبقى كبير جدا. بخلق 240 ألف فرصة عمل. تخيلي 100 مليار دولار، يعني بتكلم في حوالي نقدر نقول يعني حوالي 24 مليون فرصة عمل. ودي نقطة مهمة جدا نقدر ان احنا نتغلب على كتير جدا من مشاكلنا الاجتماعية، لان انا بالنسبة لي كدولة ودول كتير جدا كانت الحقيقة عدم استقرار فيها، المشكلة الأساسية فيها هي مشكلة البطالة. المشكله هي الاساس، لان البطاله لو انا قدرت ان انا احتويها انا بحتوي 63 آفة اجتماعيه. طبعا. مشكله طبعا. الزواج، عدم الزواج اسف، مشكله الطلاق، مشكله اطفال الشوارع، مشكله الاميه، مشاكل كبيره، مشكله الارهاب والجريمه. لسه كنت هقول لحضرتك الامن القومي عامه لو قضيت الامن على القومي رقم واحد هو ان انت كدوله واحنا نقدر ان احنا نحتوي مشكله البطاله، تحتوي الشباب داخل المظله بالظبط. دي. فده كان من ضمن الاهداف الذكيه اللي احنا نقدر نقول ان احنا بنعبر بيها، وقدرنا ان احنا فعلا لاول مره ان احنا نحددها بالفعل ونجحنا فيها. الهدف الثاني المهم جدا القدره على القياس. هل انت لما بتحقق الهدف بتقدر ان انت تقيسه؟ دي كانت بالنسبه لنا مشكله كبيره جدا بقى على فكره. يعني احنا الجزء الاولاني كلام نظري، كلام نظري، واحلى من كلام النظري ما فيش. لكن احنا اكاديميا كمان يعني ما شاء الله يعني. لكن ان احنا على ارض الواقع نقدر نترجم اللي احنا بنفعله ده وبنخططه الى ارقام وتكون قابله للانجاز على ارض الواقع، دي كانت المشكله بالنسبه لنا قديما. دقيقه فعلا. الوقت بنقدر ان احنا نحدد بالفعل، ما بنحدد هدف بنقدر نقيسه. يعني على سبيل المثال حددنا مثلا في الهدف الاولاني حياه كريمه، وعملنا المشروع اللي نقدر نقول مشروع قومي لمصر الحقيقه في القرن 21، مشروع حياه كريمه. هذا المشروع بيطول حوالي يمكن نقدر نقول اكثر من 90% من القرى، 4558 او 88 قريه، اسف 4588 قريه من اكثر من حوالي 4800 قريه، وبالتالي انا بتكلم على تقريبا كل القرى في مصر تقريبا. صحيح. طيب هل انا قدرت ان انا اقيس هذا الانجاز وقدرت يعني اقيس هذا المشروع؟ بالفعل تم قياس هذا المشروع، والسيد الرئيس الحقيقه يمكن عرضه 700 مليار جنيه على الاقل. يعني كخطه استثماريه وانفاق استثماري على هذا المشروع 700 مليار جنيه. تمام. وده كانت نقطه على فكره البعض يمكن شافها وما قراهاش، لكن انا لما وصلت لي حاجه كبيره جدا على الاداره المصريه. تغيير منظور الدوله ازاي بتقدر تقيس ازاي اقدر اقيس الاهداف اللي انا بوضعها عشان اقدر احاسب بعد كده، ودي النقطه اللي احنا هنتكلم عليها. فعمليه القياس دي كانت عمليه نقدر نقول جديده جدا على الاداره في مصر. عمليه القياس نقدر نقول كانت جديده جدا على المخطط الاستراتيجي. الحقيقه كنا بنحط كلام اعلى كلام واحسن كلام على مستوى العالم، لكن الحقيقه ما كناش بنقدر نترجمه عشان نقدر نعمل عمليه محاسبه ومساءله بعد ذلك. فده الحقيقه يمكن كانت من المعايير الذكيه، معايير التنميه الذكيه الفريده اللي احنا نجحنا نجاح كبير جدا خلال الفتره الماضيه اللي احنا نصل اليها. يجي على بالنسبه لنا المعيار الرابع وهو القدره على الانجاز. هل احنا نقدر ان احنا ننجز هذا؟ هل هذه الاهداف قابله للتحقق على ارض الواقع ولا خيال؟ هل بحط لها كمان جدول زمني وبحط لها؟ ما جايه دي جايه هل انت طبعا انت اكيد عرفت المعايير. انا عارفه بس بحاول كده. انت كده بتحرق المعايير. لا مش هحرق، لا هسيب حضرتك. فبالنسبه لنا القدره على الانجاز والقابليه وقدره الدوله المصريه على ان هي تنجز هذه الاهداف وتكون قابله للتحقق، اعتقد ان احنا نجحنا نجاح كبير جدا. اللي احنا بكل هدف بنحاول ان احنا ننزله الاهداف فرعيه واهداف فرعيه لاهداف فرعيه اقل، عشان نقدر ان احنا نوسع القاعده وتبقى كل المحافظات مشتركه فيها. ودي نقطه مهمه جدا ان احنا يمكن دخلنا كل محافظات وكل قرى وكل مدن مصر. يمكن قبل كده في تجاربنا، والحقيقه ده احنا يمكن خدنا مجموعه من التجارب الحقيقه نقدر نقول تجارب انا مش عايز اقول فاشله، ولكن هي تجارب نقدر نقول لم تستطع الاستمرار، ولم نستطع ان احنا اولا لا نقيسها ولا نستطيع ان احنا نكون قادرين على ان احنا نجاري العالم فيها ونكون قدرتنا على الانجاز فيها عشان نقدر تستمر. زي مشروع مثلا اللي احنا عملناه في الستينات، مشروع من الابره للصاروخ. الحقيقه ده مشروع اعتقد ان احنا لا قدرنا نحقق لا ابره ولا نحقق الصاروخ. المشروع الثاني كان في مشروع في السبعينات الانفتاح الاقتصادي، برغم ان هو كان فكره عبقريه، لكن الحقيقه الياته كانت اليات كانت بعيده كل البعد عن ان هي تحقق طموحات، بل بالعكس وجدت مجموعه من الطفيليات قدرت
حاولت ان هي توئد هذه الفكره الطموحه. حتى في التسعينات كانت وقضت بشكل كبير على الطبقه الوسطى يعني. بالظبط. في التسعينات طبعا اتجهنا نحو مشروع او الخصخصه والتوجه نحو الخصخصه، عشان يبقى فيه نوع من توجه ومشاركه القطاع الخاص جانبا الى جنب مع الدوله. الحقيقه يمكن الدوله يعني رفعت ايدها من هذا، وكان هناك تكلفه عاليه جدا على البعد الاجتماعي بالذات، وده نقطه مهمه جدا. التنميه الاقتصاديه ان لم تخدم التنميه الاجتماعيه فلا طائل منها. وبالتالي كان اتجاهنا نحو الخصخصه، بالرغم ان هو نقدر نقول مفهوم ومشروع، نقدر نقول مشروع محترم، لكن برضه اليات تنفيذه كانت يعني خاطئه. يا دكتور اصل الحته دي مهمه، فانا حابه ان انا بس يعني استاذن حضرتك ان احنا نتوقف عندها، لانه فكره ان يكون الفكره في حد ذاتها نجحت في دول اخرى والفكره في حد ذاتها منتجه، لكن انا لما اجي وقت التنفيذ ووقت الاليات ما تنجحش، دي نقطه مهمه جدا. لكن انا هستسمح حضرتك ان احنا نتوقف مع فاصل اعلاني ونرجع عشان نستكمل في الجزئيه دي مع بعض. فاصل ونرجع تاني. سنعود. بص حواليك، انت عارفني كويس. انا في كل حتة في مصر، في الشارع، في الطريق، في البيت، في ايدك. انا بكبر واطور وبخدم وامول، الكبير والصغير والاصغر. انا ببني واسكن واساعد واعلم. انا بامن واطمن واقسط. انا بدعم وبدعم. انا بشجع. انا في الملعب. انا في ظهرك. انا بغير واستثمر واجدد وارمم. انا بصنع وبزرع واخطط. انا بسهل. انا امبارح والنهارده وبكره وبعد بكره. انا مش واحد، انا واحد من 100 مليون. انا واحد من اهل مصر. البنك الاهلي المصري، بنك اهل مصر. بتبروزونا احنا وبتشجعونا اكتر منهم؟ اكيد، ما احنا مختلفين كتير. يعني اللي بالنسبة لنا لعبة خطرة هي لعبته، والثلاثية اللي بنجيبها مرة في العمر بيجيبوها 20 مرة كل ماتش. ال3 5-2 وال4-2 3-1 لو بالنسبة لنا خطط بنمشي عليها، بالنسبة لهم أرقام حواجز بينطوا من فوقيها. الرفعة بالنسبة لنا أوفر، وبالنسبة لهم بنش، والبنش بالنسبة لنا دكة. الباك بالنسبة لنا مركز، وبالنسبة لهم رقم قياسي. ولو بيفرق ماتشنا بنلعبه على أنهي أرض، هم في ماتشهم طايرين مالهمش دعوة بالأرض. ولو التصنيف بالنسبة لنا مركز مشرف، بالنسبة لهم مركز أول. فلو على اختلافاتنا دي فهي في صالحهم، إنما اتفاقنا دايما في صالحكم، إن احنا وهم بنحاول نفرحكم. شجعوهم زي ما بتشجعونا. زي ما جمهور الأهلي حافظ تاريخه، بطولاته، لعبته بالأسماء. بنك سيب من سنين وهو في ظهر النادي الأهلي، مجهود وعطاء. بنك سيب دايما معاك، دايما أهلي. مية 120 سنة ومصر لتأمينات الحياة مش بس بتأمن حياة ناس كتير، دي بتأمن معاشهم وتعليمهم وادخاراتهم واستثماراتهم وجوازهم. علشان تعرف أكتر كلم 19446 أو ادخل على www.misrlife.com أو الموبايل أبليكيشن. مصر لتأمينات الحياة، بكرة يبدأ النهاردة. عدنا. قامت الدولة المصرية بتقديم رؤية واضحة لتحقيق وتوطين أهداف التنمية المستدامة، وذلك بتنفيذ إصلاحات شاملة على جميع الأصعدة.
بالرغم من أن التداعيات التي تعرضت لها الدولة نتيجة جائحة كورونا، إلا أن هناك بالفعل نتائج إيجابية تم تحقيقها، والإجراءات والمبادرات التي اتخذتها الدولة لمواجهة الوباء، وأن الاقتصاد المصري أصبح أكثر مرونة. وقد أعلنت مصر عن برنامج للإصلاحات الهيكلية يعمل على تشكيل الاقتصاد المصري في مرحلة ما بعد جائحة كورونا. هذه المبادرات التي اتخذت تشمل المرحلة الأولى من برنامج الإصلاح الاقتصادي والاجتماعي المصري الذي أطلقته الحكومة عام 2016، والذي يأتي في إطار تحقيق أهداف رؤية مصر 2030 ويتماشى مع أهداف أجندة إفريقيا 2063. وحول رؤية مصر 2030 الهدف منها هو تقديم الخطة الاستراتيجية طويلة المدى للدولة لتحقيق مبادئ وأهداف التنمية المستدامة الشاملة، وأن النجاح في تطبيق برنامج وطني للإصلاح الاقتصادي أدى إلى زيادة قوة ومرونة الاقتصاد، ما سمح لمصر بأن تصبح لاعبا أكبر في نظام التجارة العالمي وإتاحة الفرصة للاستفادة من النمو العالمي وليس المحلي فقط. نستكمل حوارنا معاكم دكتور علاء رزق رئيس المنتدى الاستراتيجي للتنميه. ويمكن قبل الفاصل كنت حضرتك بتتكلم عن ان في الكثير من المشروعات اللي يعني حاولنا في مصر ان احنا يعني نقوم بيها زي الخصخصه وغيره في اكتر من مرحله، لكن الاليات التنفيذ هي اللي كانت بتبقى عقبه ان المشروع ما يحققش النجاح المرجو، خاصه ان هو نفس المشروع حقق نجاح كبير في دول اخرى او دول. ده صحيح، يعني ده صحيح. يمكن احنا لو رجعت المشروع اللي احنا او الفكره اللي احنا خدناها في الستينات، الحقيقه يمكن دول زي كوريا الجنوبيه الحقيقه خدته ونجحت نجاح كبير جدا. السبعينات الانفتاح الاقتصادي احنا فشلنا فيه، الصين نجحت فيه وبقت الدوله الاقتصاديه الثانيه على مستوى العالم. الخصخصه احنا يمكن فشلنا فيها، لكن هنجد دوله زي فيتنام نجحت فيها، لان هي الحقيقه يمكن عملت نوع من نقدر نقول الشراكه او مع شركاء النجاح، حتى سموهم شركاء النجاح. يعني لما هي اتجهت ان الدوله تبتعد الى حد كبير عن يعني نقدر نقول البعد، يعني تبتعد عن الاقتصاد، لكن دخلت شركاء زي مثلا القطاع الخاص وحتى منظمات المجتمع المدني، حتى الخارج دخلوا بفكر جديد يخدم التنميه الاقتصاديه، وقدرت ان هي تكون هي المظله بالنسبه لهم. وده الحقيقه يمكن الجديد بالنسبه لنا احنا الفتره ديت يا مريم، ان احنا يمكن الدوله المصريه الحقيقه يمكن وضعت اسلوب او وضعت نقدر نقول مفهوم جديد على مستوى العالم، اللي هو مفهوم الدوله الاستراتيجيه. وده مفهوم الدوله الاستراتيجيه، ان الدوله بتكون هي فعلا تدخل في ضبط ايقاع المعاملات والانشطه، مش تنسحب، لكن في اطار مجموعه من المحددات، وتقدر ان هي تكون هي المراقب، وتقدر ان هي تعمل نوع من عمليات رمانة الميزان عشان ما ينسحبش الخاص وتمهيد الارض للاستثمار وجذب الاستثمار، وتمهيد الارض من خلال البنيه التحتيه زي شبكه الطرق اللي احنا دلوقتي يمكن نجحنا نجاح كبير جدا اثار اعجاب كل دول العالم الحقيقه، وكل حتى مؤسسات التمويل الدوليه. نقطه مهمه دي يا دكتور علاء، يعني حضرتك قصدك انه لما بتكون الدوله متدخله بشكل ما أو بنسبة معينة في المشاريع القومية، ده بيدي رمانة الميزان لهذه المشاريع للاستمرارية، عن ان الدوله تيجي في وقت معين تنسحب، فقد يكون انه مثلا القطاع الخاص يتعثر او يحصل بعض المشكلات فهو كمان ينسحب، فبالتالي المشروع ما بيحققش نجاح. لان ده برضو بيقابل من الاتجاه الاخر كان بعض الاعتراضات من بعض الناس طبعا، انه احنا بنشوف ان الدوله متدخله مثلا في الكثير من المشروعات، لكن بالرغم من كده على ارض الواقع الناس ابتدت تشوف ان ده بيحقق عامل زمني سريع جدا، بيشوف انه الموضوع بيطلع بشكل حقيقي دقيق وفي منتهى يعني المهنيه. فهنا دي اللي زي ما بيقولوا التوازن ما بين ان الدوله زي تكون موجوده وفي نفس الوقت. هو مفهوم التدخل هنا مش تدخل بمعنى التدخل اللي انا كنت بشوف في الستينات والخمسينات والسبعينات، الاحتكار. يعني الدوله متدخله تدخل نقدر نقول شبه كامل، وكانت بتمنع اي حد ان هو يقدر ان هو يبقى فيه نوع من المنافسه معاها. لكن احنا دلوقتي بنتكلم ان الدوله بتدخل عشان تمنع الاحتكار من قبل القطاع الخاص، بحيث ان طبعا هتكون هي المشكله بالنسبه لنا الطرف الاضعف هو المستهلك، وبالتالي الدوله
الدوله لما بتدخل هي بتدخل تعمل عمليه ميزان زي ما انت قلتي، او بتعمل عمليه نوع من التوازن. دي الحاجه الثانيه مهمه جدا، ودي نقطه برضو اشكرك ان انت اثرتيها. في الستينات والسبعينات الحقيقه حتى في التدخل الكامل للدوله كانت في مشكله كبيره جدا، القطاع العام ما قدرش يقف على رجليه او يقدر ان هو يواصل المسيره. ليه؟ لوجود خلل كبير جدا في مجالس اداره الشركات، ومدى يعني وضع مفهوم لرؤيه استراتيجيه ليها او قدرتها على التطوير والابداع. وبالتالي رؤساء مجالس ادارات الشركات دي الحقيقه كانوا ضعاف جدا بشكل قدر ان هو القطاع العام يتهاوى شيئا فشيئا، ويبقى الحقيقه له مساوئ واثار سلبيه جدا على الاقتصاد الوطني. وبالتالي انا لما بتكلم على قطاع خاص انا بتكلم على فكر متجدد، فكر ابداعي، فكر فيه تطوير وبحث علمي كبير جدا. وبالتالي ده النقطه اللي مهمه جدا، ان انا بحاول ان انا اعمل نوع من الدمج نقدر الفكر الابداعي للقطاع الخاص، لان القطاع الخاص فيه الابداع عالي جدا، التطوير عالي جدا، وفي نفس الوقت في باك جراوند او في خلفيه من الدوله تقدر ان هي تصد اي محاولات تهدد الامن الاقتصادي وتهدد السلم الاجتماعي. ودي نقطه مهمه جدا اي مستثمر بيحاول ان هو فعلا يعني يبحث عنها في اي دوله، قدره الدوله على تحقيق الامن والامان. عشان كده دي نقطه مهمه جدا. لما بنشوف دلوقتي مصر في مؤشر الامن والامان على مستوى العالم الحقيقه يمكن قفزت 38 مركز خلال السنه الحاليه على السنه اللي فاتت. وبالتالي ده مؤشر نقدر بيقيس مدى قدره واستقرار الدوله على تحفظ الامن والامان، وده الحقيقه هيكون عامل جذب كبير جدا للمستثمرين. يعني وجود الدوله بيدي مجال لجذب اكتر استثمارات اجنبيه، لانهم بيحسوا اكتر ان ده بيديهم يعني ثبات وثقه اكتر. ودي نقطه الحقيقه يمكن اللي بياكد برضو كلامي وبرضو كلام حضرتك، ان حتى في احداث كورونا الحقيقه يمكن وجدنا الدول حتى الكبيره متقدمه جدا اللي هي بتطبق النظام الراسمالي. عارفين النظام الراسمالي ان الحكومه ما بتدخلش ولا الدوله بتتدخل، لكن وجدنا في اثناء كورونا تدخل مباشر من الدول اللي طبقت الراسماليه زي امريكا وزي انجلترا وفرنسا، كله بيتدخل عشان يقدر يحمي السلم الاجتماعي. وبالتالي هنا في حالة الخطورة بنجد ان الدولة والحكومات بتتدخل لحفظ التنمية الاقتصادية والسلم والأمان الاجتماعي. وبالتالي ده كان نقطة تحول كبيرة جدا، لأن مصر الحقيقة اتجهت قبل كورونا اتجهت لهذا، واتجهت بفكر تنموي كبير جدا. الدولة هي اللي بتحرسه، والدولة هي اللي بتحاول تحط الخطوط العريضة عشان تقدر ان هي تعمل تدفق استثماري من دول العالم. فعشان كده الحقيقة يمكن نقدر نقول الخطوات الجريئة اللي احنا خدناها قبل كورونا الحقيقة سمحت لينا، وده نقطه مهمه جدا. انا مش بتكلم كلام نظري على ارض الواقع، لكن على ارض الواقع بقول لحضرتك على ارض الواقع بقول لحضرتك ان قبل كورونا كنا بنحقق 5.6، جعلت مصر ثالث دوله تحقيقا لمعدل اعلى معدل اقتصاد على مستوى العالم. طب في اثناء جائحه كورونا كل دول العالم تقريبا حققت معدل اقتصادي سالب الا مصر الحقيقه، برغم ان احنا انخفضنا من 5.6 الى حوالي 2.8، لكن حافظنا على ترتيبنا، بل بالعكس اصبحت مصر ثاني دوله على مستوى العالم في اعلى معدل اقتصادي، برغم ان احنا محققين 2 وحوالي 8% معدل نمو اقتصادي. ده اللي بيدل على ايه؟ بيدل ان احنا فعلا عندنا كان في خطوات جريئه جدا عملناها، وعملنا عمليه تحول كبير جدا في عمليه الاصلاح الاقتصادي، حتى وان كان هناك بعض المشاق وبعض نقدر نقول بيسموه الاصلاح الاقتصادي يعني كان في نوع من المراره شويه، لكن لابد يبقى في مراره عشان بعد كده يبقى في نوع من يعني نقدر نقول التنميه المستدامه، ويبقى في نوع من التعميم لهذه التجربه الناجحه. وده اللي مكننا ان احنا في اوائل سنه 2021 اللي احنا نعبر الى عمليه الاصلاح الاقتصادي الثاني اللي احنا بنتكلم فيها دلوقتي. طب احنا بنتكلم في المعايير التنمويه الذكيه. عمليه الاصلاح الاقتصادي الثاني قايمه على 3 ابعاد مهمين جدا، قايمه على الصناعات التحويليه، وقايمه على الاستراتيجيه الزراعيه، وقايمه على عمليه الثوره الرقميه والتحول الرقمي اللي احنا بنتكلم في الذكاء دلوقتي. فبالتالي انا بتكلم في السبع معايير دول باطار المظله بتاعتي اللي هو التحول الرقمي والذكاء الاصطناعي اللي مصر الحقيقه يمكن نادت بيه وبتحاول ان هي تطبقه في كافه المجالات وكافه نواحي الحياه. ده كان بالنسبه لي للمعيار الذكي الثالث، لكن المعيار الذكي الرابع هو بالنسبه لي الأهم ليه؟ لأن قدرتك على الاستمرارية مرتبطة بحاجة مهمة جدا، مرتبطة بقدرتك المالية. هل أنت تستطيع، يعني السيد الرئيس الوقت لما قال 700 مليار ده في مشروع واحد، خلي بالك بقى مشروعات تانية جدا، صحيح. مشروعات قومية، هل الدولة هتقدر تستمر بقى؟ مشروعات قومية كبيرة جدا احنا اتجهنا لها، زي مشروع تنمية محور قناة السويس، الأنفاق الستة اللي احنا
الحقيقه يمكن نجحنا فيهم. الطرق الكبيره والطرق العظيمه في كافه حدود مصر وكافه محافظات مصر وربط الحدود كلها مع بعض. الحقيقه يمكن الكهرباء، شبكه الكهرباء، حاجات الاسكان، وشفنا قد ايه العشوائيات قدرنا ان احنا الحمد لله ان احنا نقتحمها بالفعل، وقدرنا ان احنا نعمل البعد اللي بنسميه الحياه الكريمه بالفعل. لان الحياه الكريمه مش مجرد مال، الحياه الكريمه ان انت تبقى انت عايش فعلا مستمتع بالمكان اللي انت فيه، عشان تقدر ان انت بعد كده ناخد منك الابداع وناخد منك القدره على ان انت تحقق سهوله التنقل والتعليم وان انا الاقي مكان اتعالج فيه، كل ده حياه كريمه، كل ده تحت مظله حياه كريمه. بالظبط. فقدرتنا على تدبير الموارد الماليه ده كان البعد او المعيار الذكي الرابع. هل احنا بالفعل عندنا ده الاساسي؟ والله ده الاساسي، ده الاساسي. هل بالفعل احنا عندنا قدرات ماليه تقدر ان هي فعلا تخلينا نستمر؟ لان الاستمرار اهم حاجه. صحيح. يعني انا بالنسبه حتى المشروع، بالنسبه لاي شركه، قدرتها على الاستمراريه هي الاساس الحاكم في بقائها وعدم بقائها. حتى الانسان لما يتولد لو ما كانش عنده قدره على الاستمرار يبقى ما فيش معنى للانسانيه. الانسان بيولد عشان يستمر. صحيح لكل حاجه اجل، لكن احنا هدفنا في النهايه استمرار. وبالتالي انا بتكلم على دوله هدفها الاستمرار. لما باجي على دوله زي مصر مستمرة وستستمر إن شاء الله. لأن لما نشوف مصر هي يمكن الدولة الوحيدة الباقية منذ أن يعني الحقيقة يمكن تم معرفة معنى كلمة وطن، هي والصين تقريبا، عشان نبقى نكون على أرض الواقع صرحاء. يعني دولة بعمق مصر وتاريخ مصر الحقيقة وتستمر، معنى كده أنها عندها القدرات والإمكانيات الكامنة اللي تستطيع أن هي تصمت وعشان تقدر تستمر. لكن احنا على أرض الواقع محتاجين يبقى فيه نوع من السيولة عشان نقدر أن احنا فعلا نعبئها، ونقدر أن احنا يبقى فيه قدرة على استمرار في تنفيذ هذه المشروعات اللي احنا يمكن في فترة من الفترات أو في عقود من العقود ما قدرناش أن احنا نستمر فيها. لكن على أرض الواقع بنشوف الحمد لله يمكن اللي بيعبر لي هو هنا الموازنه العامه للدوله. الحقيقه يمكن الموازنه العامه للدوله كان فتره من الفترات كان عندي عجز مزمن، خاصه في المرحله الاولى. يمكن وجدنا الوقت الحمد لله بقى في عندي فايض، بدا في نوع من الحمد لله في ترشيد في النفقات وفي تعظيم في الايرادات. لكن الحاجه المهمه جدا الوقت اللي يمكن الدوله ماشيه فيها وده ماشيه بنجاح جدا، اللي هو وضع تكنولوجيا وميكنه للنظام الضريبي في مصر. والنظام الضريبي في مصر الحقيقه نقدر نقول ان هو نظام بيجيب حوالي 850 مليار جنيه كل سنه، وده يمكن البعض شايف ان هو رقم كبير، لكن انا شايف ان هو رقم ضئيل جدا جدا جدا. جنب المشروعات التنمويه اللي بتتعمل ولا جنب اللي بيتاخد من الضرائب؟ لا، جنب ايه؟ جنب حلو قوي. الدول اللي زينا بنيجي اصل عند حته الضرائب دي نتوتر، بتخاف. يعني حته نوضحها. ده انا اقول لك حاجه حلوه بقى. انا يعني عشان برضو الساده المشاهدين ما يتهموناش ان انا بحاول ان انا يعني نتجه لفرض ضرائب عاليه، لا بالعكس خالص خالص. الدوله بتحقق 850 مليار جنيه ضرائب، دي تمثل حوالي 12% من الناتج المحلي الاجمالي. بالنسبه للدول اللي زي مصر وممكن في نفس ظروف مصر الضرائب بتمثل 25% من الناتج المحلي الاجمالي، يعني الضعف. يعني احنا محتاجين الضرائب تجيب لنا مش 850، تجيب لنا 1700 مليار سنويا. طب هتجيبها ازاي؟ دي نقطة مهمة جدا. هل هنتجه لفرض ضرائب جديدة؟ لا. أرجوك لا. هل نتجه لزيادة سعر الضريبة من 22.5% إلى أكثر من 30%؟ العكس. العكس، اللي احنا نخفض سعر الضريبة. يعني بدل 22.5% سعر ضريبه، لا نخفضها. انا بقى طالب ان احنا نخفضها الى 17.5% تقريبا. ليه بقى؟ لان لما خفض سعر الضريبه وازاي هتنخفض وتزيد؟ اما انا اقول لحضرتك لما خفض سعر الضريبه بدخل الاقتصاد غير الرسمي طواعيه في الاقتصاد الرسمي. هياخد منه ضريبه. الاقتصاد الرسمي بشجعه انه ينضم تحت مظله الاقتصاد غير الرسمي ما بيدفعش ضريبه، وبالتالي لما يلاقي سعر الضريبه انخفض هو بيدخل طواعيه في اطار المنظومه الضريبيه، وبالتالي حصيله الضريبيه بتاعتها هتزيد واعداد الممولين هيزيد عندي جدا. الحاجه الثانيه المهمه جدا، انا مش بتجه لموضوع مكافحه اللي هو التهرب الضريبي، لا ده انا بتجه، ودي حاجه مهمه جدا، التجنب الضريبي. وموضوع التجنب الضريبي ده احط تحته كده 20 خط كبير، لان التجنب الضريبي معناه ايه؟ ان انا بستغل بعض مواد القانون لصالح اشخاص معين عشان يتهربوا من الضريبه وما اقدرش ان انا اسائلهم. وبالتالي هنا بقى موضوع التجنب الضريبي، لما انا اخفض سعر الضريبه انا الحقيقه بقلل الى ادنى حد ممكن موضوع التجنب الضريبي. والتجنب الضريبي مين اللي بيتجه ليه؟ الشركات الكبيره، لان هي عندها القدره ان هي تدفع وعندها القدره ان هي
توظف بعض اللي يقدروا يعملوا الناس العمليه بالظبط كده، ان هم يقدروا ان هم فعلا يفيدوها في هذا. وبالتالي لما انا اخفض التكلفه بتاعتها هتبقى بالنسبه لها عائد تكلفه، هتبقى لا انها تدفع وتدخل في احسن بقى تحت المظله القانونيه يعني. وبالتالي هنا هفاجئ ان انا الحصيله الضريبيه بتاعتي ممكن تتعدى 1700 مليار بالفعل. نتيجه طبعا انا عندي مشروعات كبيره جدا، وعندي مشروعات صغيره متناهيه الصغر الحقيقه لما تدخل برضه في الاقتصاد الرسمي تقدر ان هي تديني حصيله ضريبيه عاليه. بتتكلم على سياسه الترغيب، ان انا لما اسهل وادي تسهيلات داخل الشكل الضريبي ده هيديني فرصه اكتر ان انا ادخل الكثير من على فكره مش بتكلم بسياسه ترغيب، لا يعني قصدي دي حاجه كويسه، دي جميله دي جميله طوعيه، يعني انا بتكلم أيوة طوعيه، لكن انا بتكلم على عندهم الرغبه بقى انه على مستوى نماذج عالميه. يمكن النهارده بيحضرني انا بحضر نماذج كتير جدا، لكن نموذج الفيتنامي الحقيقه يمكن بدات ان انا افكر فيه بعمق، لان الحقيقه شايف ان هو شويه قريب. اولا قريب جدا اولا عدد السكان نفس عدد السكان، مساحتها يمكن ثلث مساحه مصر، يعني اقل مساحه مصر بالثلثين، يعني اصغر مننا الحقيقه. خاضت حروب كتير جدا في الفتره اللي مصر خدت حروب فيها، يمكن من الخمسينات هي دخلت حروب مع الصين، دخلت حروب مع اليابان، دخلت حروب مع امريكا، وثم بعد ذلك دخلت حروب مع الصين في الثمانينات من القرن الماضي، يعني تقريبا بدات معانا تقريبا يمكن بعدنا كمان. فبالتالي الظروف احنا برضو كان في حروب كتير مع طبعا الاحتلال ومع العدوان الثلاثي، فكان في حروب كتير برضو احنا خضناها اثرت على مواردنا الاقتصاديه والماليه. برضو فيتنام فهي نجحت نجاح كبير جدا. نتيجه ايه؟ نتيجه ان المشروعات الصغيره ادتها الحافز الكبير جدا. المشروعات الصغيره لما نجحت في ضخ اموال كبيره جدا للضرائب عندها، قدرت الضرائب ان هي من خلال سلطه الدوله ان هي تقدر ان هي تمول كثير جدا من المشروعات، بل حتى الصندوق السيادي عندهم هناك الحقيقه يمكن ناتج كبير جدا من المشروعات الصغيره وما تاخذه من المشروعات الصغيره من الضرائب. وبالتالي نقدر نقول ان هذا التوجه الحقيقه يمكن توجه عالمي، وتوجه نقدر نقول لدول الحقيقه يمكن شركتنا نفس الظروف، وبالتالي نقدر نقول ان ممكن يطبق عندنا هنا بنجاح، خاصه كمان المشروعات الصغيره هي ايقونه كل الدول بالكامل. وبالتالي هذا المعيار نقدر نقول ورأس مالهم الحقيقه يعني رأس مال كبير، يعني معيار من المعايير المهمه جدا ان انا اقدر ان انا فعلا لو انا وضعت له ضوابط اقدر فعلا عشان الاستمرار، لان اهم حاجه الاستمرار. صحيح. واعتقد الاستمرار احنا بنشوف دلوقتي من المعيار برضو الخامس هنجد حاجه مهمه جدا. لا لسه المعيار الخامس، لا هنقابل المعيار الخامس إيه؟ هستسمحك اخر فاصل اعلاني ناخده عشان ناخد المعيار الخامس بقى ايه يعني بتفاصيله كده. تمام. فاصل سريع ونرجع مره ثانيه. سنعود. بتبروزونا احنا وبتشجعونا اكتر منهم؟ اكيد، ما احنا مختلفين كتير. يعني اللي بالنسبه لنا لعبه خطره هي لعبته، والثلاثيه اللي بنجيبها مره في العمر بيجيبوها 20 مره كل ماتش. ال3 5 2 وال4 2 3 1 لو بالنسبه لنا خطط بنمشي عليها، بالنسبه لهم ارقام حواجز بينطوا من فوقيها. الرفعه بالنسبه لنا اوفر، وبالنسبه لهم بنش، والبنش بالنسبه لنا دكه. الباك بالنسبه لنا مركز، وبالنسبه لهم رقم قياسي. ولو بيفرق ماتشنا بنلعبه على انهي ارض، هم في ماتشهم طايرين مالهمش دعوه بالارض. ولو التصنيف بالنسبه لنا مركز مشرف، بالنسبه لهم مركز اول. فلو على اختلافاتنا دي فهي في صالحهم، انما اتفاقنا دايما في صالحكم، ان احنا وهم بنحاول نفرحكم. شجعوهم زي ما بتشجعونا. الخوف على طول يجي من المجهول، من اي بعيد، من كل جديد، واللي بيفهم ويتمكن بيه يستقوى عليه سهل يعديه. القلب ده اصله طلع صلصال، وانت بايديك بتشكل فيه رايحين على بكره وقلاقي، كل اللي خفنا منه في يوم بقى ماضي، مش فاضل منه ولا باقي، ولا كان لي اي وجود ولزوم بقى عادي، بس انت تروح له بقلب جريء. طول ما احنا سوا بكره ما يخوفش. EBE رايحين مع بعض لبكره. إنك تشتري بيت أحلامك فكرة رائعة، بس في أسئلة كتير هتفكر فيها.
محتاج فلوس قد ايه؟ ممكن تستلف كام من معارفك؟ فعلا هقدر ولا الموضوع فوق امكانياتي؟ في طريقة سهلة تلاقي فيها كل الإجابات وتشتري بيتك الجديد مع المصرف المتحد، وبالتعاون مع صندوق التمويل العقاري للإسكان الاجتماعي هتلاقي البيت المضمون في أحد المشاريع اللي بتقوم بيها الدولة في كل مكان. البنك هيساعدك تعرف ميزانيتك والحد الأقصى للدخل اللي هو 4200 جنيه مصري للأعزب و5700 جنيه مصري للأسرة، ومبلغ القسط اللي تقدر عليه كمان، وتثبيت العائد على أقساط شهرية متساوية طوال فترة التمويل، أقساط شهرية ثابتة أو قسط شهري يزيد بقيمة 7% سنويا. هتقدر تعرف قيمة تمويلك اللي بيوصل ل 85% من قيمة الوحدة. البنك بيسهل لك كل الإجراءات والموافقات المطلوبة وتسدد على 20 سنة. مبروك، دلوقتي تقدر تحتفل في منزل أحلامك مع المصرف المتحد. كلمنا على 19200 أو ادخل على theubeg.com. المصرف المتحد، انطلق معنا، تطبق الشروط والأحكام. من زمانها مني بس في الحياة كل ثانية تحسوا فيها بالأمان. 120 سنة ومصر لتأمينات الحياة مش بس بتأمن حياة ناس كتير، دي بتأمن معاشهم وتعليمهم وادخاراتهم واستثماراتهم وجوازهم. علشان تعرف أكتر كلم 19446 أو ادخل على www.misrlife.com أو الموبايل أبليكيشن. مصر لتأمينات الحياة، بكرة يبدأ النهاردة. عدنا. معكم مرة ثالثة ومعانا الدكتور علاء رزق، وكان بيكلمنا عن المعيار الخامس بقى، المعيار الخامس للتنمية الذكية. المعيار الخامس هو معيار برضو من المعايير الهامة جدا، وممكن الحقيقة يمكن احنا ساعات بناخدها بنوع من الضحك شوية، وهو قدرة على ان احنا نحط مدى زمني لتنفيذ المشروع. يمكن كتير جدا بنشوف لما يبقى في مشروع مثلا قدام السيد الرئيس، بنجد ان السيد الرئيس يعني بيتعرض عليه بيسال، يقول له 6 يقول له لا 3، كام سنه او مده قد ايه، يقول له كذا يقول له كذا. احنا ساعات بناخدها بنضحك، لكن الحقيقه فكر جديد جدا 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 عندنا، ان انت كمسؤول تحط مدى زمني قدام الشعب، وده نوع من الحوكمه الاقتصاديه السليمه، دي نوع من الشفافيه. مشروع زي ده الدوله متجهه ليه، هنا بنحط 3 سنين بقوا مثلا 2 سنين، تمام، يبقى خلاص احنا بنعد دلوقتي باقي كذا قدام الشعب بالكامل. وبالتالي دي حاجه جديده جدا جدا، نقدر نقول فكر اداري متطور من المعايير التنمويه الذكيه جدا اللي احنا قدرنا دلوقتي نشوف. على فكره يمكن لاول مره انا بنتكلم دلوقتي جمهوريه جديده بالفعل. الموضوع مش موضوع انشاء، موضوع ان احنا بنتكلم جمهوريه، لكن بالفعل على ارض الواقع، حتى وان كان البعض شايف ان في نوع من ارتفاع الاسعار، لكن ارتفاع الاسعار ده على مستوى العالم. على فكره ارتفاع الاسعار مرتبط بالطاقه، يعني يمكن فتره من الفترات كانت الطاقه كانت نزلت جدا، اسعار نزلت جدا. صحيح. الفتره ديت الحقيقه يمكن نتيجه طبعا مشاكل كتير جدا في الصين تقريبا تحديدا، قدرت ان الصين تاني اقتصاد على مستوى العالم ويقدر ان هو يحرك العالم بالكامل. ففي نوع من نقص الطاقه على مستوى العالم وارتفاع في اسعار الطاقه. فده الحقيقه يمكن ابدا على مستوى، لان احنا جزء من العالم وجزء من الخارج ومتعاملين مع الخارج في كتير جدا من سواء صحيح. كانت السلع او الخدمات. وبالتالي طب حضرتك شايف ان الدوله برضو اخذت مع المواطن او ادت للمواطن ثقه يعني بشكل كبير قوي خلال الفتره السابقه في موضوع العامل الزمني؟ يعني احنا في الاول لما كنا نسمع ان هذا المشروع مثلا هيتم الانتهاء منه خلال 2 سنين، ماشي، كنا بنسمع ده كتير في عصور سابقه، لكن اكتر من مشروع على مدار يعني السنوات السابقه انه العامل الزمني اتحقق الحقيقه بشكل يعني دقيق جدا. تمام. فده ادى مصداقيه كمان عند مش بس طبعا الشعب المصري وكمان المستثمرين وكمان رجال الاعمال، انه لما بيتقال ان المشروع ده هيتم الانتهاء منه خلال 2 سنين، انا خلاص واثقه انه هيتم الانتهاء منه خلال 2 سنين. فالى اي مدى ده ليه تاثير كبير برضو في حركه الاقتصاد او تطور الاقتصاد المصري، لان بقى فيه ثقه في المواعيد اللي بيتم يعني لا ده له تاثير كبير جدا على الاقتصاد المصري. الحقيقه يمكن احنا لما بدانا في 2014 2015 تحديدا، الحقيقه يمكن كان الخطه التنمويه المصريه الحقيقه يمكن نقدر نقول ان هي كانت بعيده كل البعد على ان هي فعلا تنافس او تقدر ان هي
تجذب او اللي احنا نقول نجذب استثمارات من الخارج. لكن الحقيقه يمكن لما وضعنا في 2015 ودي كانت نقطه مهمه جدا تحسب الحقيقه ان احنا وضعنا خطه استراتيجيه لمصر اللي هو التنميه المستدامه 2030. يبقى ده اول حاجه ان احنا وضعنا خطه 15 سنه لها برنامج زمني اللي هو 15 سنه، وده كانت اقصى حاجه كنا بنعملها 5 سنين وطبقناها مره واحده بس في 61 لغايه اخر 65 ال 66 الخطه الخمسيه الاولى. ما عملناش خطط ثانيه خالص خمسيه، يعني دي اقصى حاجه عملناها 5 سنين وما نجحناش ان احنا نكررها تاني. وبالتالي لما انت تيجي تحطي 15 سنه في ظروف العالم بيتصارع فيها، واليوم دلوقتي غير اليوم زمان في الستينات، يعني 5 سنين زمان بيتم فيه تطور كبير يعني جدا. دلوقتي الحقيقه يمكن المعرفه الحقيقه متصاعده جدا، وفي تراكم كبير جدا، وفي تسارع كتير جدا في عمليه الذكاء الاصطناعي والمعرفه على مستوى العالم. فان انت تحط خطه 15 سنه وتقدري ان انت تحطي كل سنه معدل الانجاز ومعدل التنفيذ، وتقدري ان انت يعني تنجزيه، ده نقطه تحسب لك. الحاجه المهمه، الحاجه الثانيه مهمه جدا ان انت على المستوى الثاني الحقيقه في حاجات مش متشافه تحت الارض بمعنى صح، اللي هي البنيه التحتيه والبنيه الاساسيه. الكهرباء الحقيقه يمكن صحيح احنا ملاحظينها، لكن مش شايفين قد ايه الجهد الكبير جدا اللي عملته الدوله عشان توفر الطاقه وتوفر الكهرباء. شبكه الطرق والمواصلات، البعض يمكن ما بيسافرش ولا البعض بيشوف، يعني البعض يمكن الى حد كبير جدا، لكن بالنسبه للناس اللي بتسافر مسافات طويله وبالناس اللي بتسافر بين المحافظات، شافت قد ايه في نوع من التطور الكبير جدا جدا في وسائل النقل والمواصلات. قدرت ان فعلا مصر تكون قادره فعلا على جذب كتير جدا من الاستثمارات، خاصه كمان ان احنا يمكن داخلين في شبكه من النقل والمواصلات خاصه بالقطارات الحديثه اللي هتقدر ان هي تربط من العين السخنه الى العلمين، ومن من اسكندريه لغايه اسوان عبر طريق جديد. كل ده الحقيقه يمكن هيقدر ان هو فعلا يخلق نوع من التنافسيه العالميه. فده الحقيقه يمكن نقدر نقول من المعايير المهمه جدا ان احنا قدرنا ان احنا نصل اليها بنجاح. لكن برضه المعيار التنموي هو فاضل 2 بس. ده احنا خلصنا بجد؟ ده احنا خلصنا، احنا نعمل حلقه يعني جزء تاني بقى نتكلم فيه في المعيارين يعني هنعمل حلقه تانيه؟ لازم نعمل. انا افتكرت المعايير انت لا هم 7 معايير، 7 اذكياء يعني 7 معايير ذكيه. لكن هم ال5 اللي يعني الاكثر اهميه نقدر نقول يعني ان احنا الحمد لله يعني اتكلمنا عنهم بشكل مفصل وفهمناهم. اكيد هيكون لينا لقاءات مع حضرتك يا دكتور مرات اخرى نتكلم عن باقي المعايير وتاثيرها كمان. انا الحقيقه يعني استفدت جدا باللقاء مع حضرتك النهارده، واتمنى ان المشاهدين كمان يكونوا قدروا يفهموا الخطوات الحقيقه اللي الدوله خاضتها الفتره اللي فاتت. بشكرك جدا جدا دكتور علاء رزق رئيس المنتدى الاستراتيجي للتنميه، نورتنا. انا بشكرك شكرا جزيلا على اتاحه الفرصه العظيمه دي، كل التحيه لحضراتكم. اشكرك. خلصت حلقتنا معاكم النهارده، بكره ان شاء الله لقاء يتجدد واسره جديده مباشر من مصر. اشكركم. الراعي الرسمي لهذا البرنامج